السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع سهل وبسيط لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير، وممكن نكون منه كمان شال مستطيل أو كوفية. أتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنستخدم مع بعض النهاردة خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون عقدة بداية، بلف الخيط حلقة على الهواء وبدخل داخل حلقة ألف الخيط وأسحب منها طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية هبتدي أكون 6 سلسلة. عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5 6. هسيب أول آخر 5 سلاسل وأروح لأول سلسلة أبتدي أدخل في الحلقة الأمامية، أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. خيط البداية بخليه معايا في ظهر السلاسل وابتدي أشتغل عليه عشان أخفيه معايا وإحنا شغالين. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وداخل الفراغ عندي هنا ببتدي أشتغل 12 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة كده حلقتين، بلف خيط وأخرج منها كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بالشكل ده كمان خفينا خيط البداية. بروح لأول غرزة اشتغلتها بدخل فيها أسحب الخيط أخرج من تحت حرف الفي ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. بالشكل ده كده خلصنا السطر الأول زي ما احنا شايفين في وحدتنا بتكون وحدة مميزة جدا وجميلة، وخصوصا ان أطراف الوحدة عندي في الزوايا بتتكون هنا عندي وردة. هنشوفها طبعا لما نيجي نشبك مع بعض. هبتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة وهعتبرهم عمود بلفة، وداخل نفس الفراغ هبتدي اشتغل كمان 4 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف عفوا بلف الخيط مرة واحدة لانه عمود بلفة واحدة اصبح معايا كده حلقتين. بدخل فراغي هسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم بكون كمان 3 بحيث ان احنا نكون في النهاية 5 عمود بلفة نكون منهم غرزة بوب كورن او غرزة فشارة منتفخة كده 3 4 5. بعد ما كونت الخمسة هرفع بقى الحلقة دي وهخرج الإبرة من عليها. هروح لأول عمود اشتغلته وهو سلاسل الارتفاع 1 2. تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها أسحب الحلقة دي تاني منها الصباع الأوسط، بضغط الغرزة بتاعتي كده من الداخل وأسحب الحلقة دي من تحتها. هقفل بسلسلة وهاخد سلسلة كمان بعديها مسافة، يعني نقدر نقول بعد ما بخلص غرزة البوب كورن باخد سلسلتين. هروح للغرزة اللي بعدها واكون كمان غرزة بوب كورن، وعلى كل غرزة من ال 12 غرزة حشو بشتغل غرزة بوب كورن واحدة وبعديها سلسلتين. سلسلة بنقفل بيها وسلسلة بتكون مسافة للغرزة ما بين الغرزة والغرزة كده 2 3 4 5. بسحب الخيط لفوق بروح لأول غرزة اشتغلتها أدخل تحت حرف الفي تحت الضلعين، هحط الحلقة تاني على الإبرة بضغط بالصباع الأوسط على الغرزة بخليها منتفخة أكتر، هسحب الحلقة دي من تحت الحلقات اللي عندي على الإبرة، بقفل بسلسلة وباخد سلسلة مسافة. بكرر دوت فوق كل غرزة من الغرز ال 12 لغاية ما يكون معايا في النهاية 12 غرزة بوب كورن في نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا آخر غرزة بوب كورن وابتدي في أول غرزة أقفل الغرزة بتاعتي واقفل بسلسلة وباخد سلسلة مسافة. هروح فوق اول غرزة اشتغلتها من البوب كورن بدخل واسحب بغرزة منزلقة في بالشكل دوت. بصوا يا بنات، الالوان اللون اللي بيكون موحد عندي هو لون قاعدة المفرش. انا بشتغل معاكم باكتر من لون، لكن طبعا قاعدة المفرش او البطانية كلها بتكون لون واحد. الحاجة الوحيدة بس اللي ما بتكونش لون واحد هي الزهرات او الوردات اللي داخل الوحدة المربعة. تقدري تشتغلي بقايا الخيوط في كل الوردات بكل الالوان المتاحة عندك، لكن قاعدة المفرش هتكون كلها بلون واحد. هبتدي بقى اجيب لون تاني اللي هو بيكون قاعدة المفرش. تستخدمي الالوان، بحب بس ابدل معاكم في الالوان نشوف شكل الوحدة بيكون في اكتر من لون شكلها ايه، لكن طبعا انتوا بتثبتوا لون واحد للقاعدة.
نبتدي نجيب لون القاعدة اللي هو بيكون اخر 3 سطور عندي في الوحدة. اقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، بمشي لغاية السلسلتين بمنزلق. هبتدي في المكان دوت ابتدي اكون زاوية. هرتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة، وداخل نفس الفراغ كمان هشتغل عمود سلسلتين عمود. 1 1 2 سلسلة، كمان 2 عمود في نفس الفراغ. 1 2. يبقى ابتدينا ب3 سلسلة واعتبرتها عمود بلفة وعمود وسلسلتين وعمودين، يبقى 2 عمود سلسلتين 2 عمود. هنروح للفراغ اللي بعده على طول، بسيب غرزة البوب كورن واروح للسلسلتين اشتغل 2 عمود. 1 2. غرزة البوب كورن اللي جاية نفسها بشتغل فوقيها عمود بلفة 1. الفراغ اللي فيه سلسلتين بشتغل فيه 2 عمود لفة. 1 2. الفراغ اللي جاي هبتدي اكون زاوية تانية مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. 1 2 سلسلتين 1 2 عمود. الفراغ اللي جاي بسيب البوب كورن وبروح للسلسلتين اشتغل عمودين. 1 2. البوب كورن اللي في المنتصف بشتغل فوقيها عمود 1. السلسلتين بشتغل فوقيها عمودين. 1 2. انا كده لا، العمود بتاع البوب كورن ما جاش فوقيها بالظبط. عفوا. فوق السلسلتين هما العمودين عشان ما يكونش 3 في فراغ واحد يا بنات. ناخد بقى كده خلاص، بكرر بقى لغايه ما بوصل لنهايه السطر بنفس الطريقه. الفراغ اللي جاي فيه زاويه عمودين سلسلتين عمودين، ارجع عمودين عمود فوق البوب كورن عمودين في الفراغ اللي بعده، وبعد كده زاويه، وهكذا لغايه ما نصل الى نهايه السطر. في نهايه السطر بعد ما اشتغلنا بنفس النظام اللي قلناه مع بعض بروح لثالث سلسله ارتفاع اشتغلتها وكانت اول عمود عندي، هقفل بغرزه منزلقه. السطر اللي جاي بشتغل على كل الفراغات اللي تقابلني، على كل عمود بشتغل عمود، وعلى السلسلتين بشتغل زاوية، بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ. احنا هنا واقفين فوق عمود بلفة 1 2 3، وهي طبعا سلاسل الارتفاع دايما موجودة عندي في نفس الفراغ. العمود اللي بعده بشتغل فوقيه عمود 1. وصلت سلسلتين الزاوية بشتغل فوقيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. 1 2 عفوا 1 2 سلسلة، وكمان في نفس الفراغ 1 2. هبتدي اشتغل على الاعمدة كلها، وطبعا ناخد بالنا ان احنا في حاجة، الاعمدة اللي عندي تحت بيكون في منها عمودين هنا من الزاوية دي وعمودين هنا من الزاوية دي، بيجتمعوا معايا مع المجموعة اللي انا بشتغل عليها، يبقى هشتغل عليهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وصلنا تاني لسلسلتين الزاوية، ببتدي اشتغل فيها زاوية جديدة مكونة من عمودين سلسلتين عمودين. 1 2 ناخد بالنا من الشغل يا بنات عشان خاطر ما يفتلش معانا، مش هيحصل حاجة لما ترجعي الغرزة تاني وتعيديها. سلسلتين 2 عمود بلفة، وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. والسطر اللي جاي هيكون هو اخر سطر عندي، وببتدي في نفس الوقت بردك ببتدي ايه اخلص السطر التالت، وبعد كده هبتدي اشبك الوحدات بتاعتي. هكمل بقى بنفس الطريقة وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وبداية السطر اللي جاي طبعا بنقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع اللي بتكون كانت اول عمود عندي في السطر اللي فات. هبتدي بردك اشتغل على كل عمود عمود، بيكون عندي الاختلاف في المربع عندي هنا في مكان الزاوية. الزاوية بدل ما كنت بشتغل فيها تحت 2 عمود سلسلتين 2 عمود، لا هشتغل بدل ال2 عمود وال2 عمود هشتغل غرزة بوب كورن، وبعد كده 3 سلاسل وغرزة بوب كورن. اما
مكان الأعمدة بتكون هي أعمدة زي ما هي، يعني كده ارتفعنا 3 سلاسل، وفوق كل عمود يقابلني عمود لغاية ما اوصل لسلسلتين الزاوية. وصلنا كده للسلاسل الزاوية، ببتدي اشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود، 1 2 3 4 5. اسحب الخيط لفوق، بعد 1 2 3 4 5. بنعد من اليسار لاني انا طبعا عندي هنا جنبيها على طول اعمدة، فلو عديتي من اليمين مش هتعرفي انت فين واقفة بالظبط. بقفلها وباخد سلسلتين كمان مسافة 3، يعني هقفلها بسلسلة وهاخد 3 سلاسل مسافة، وفي نفس الفراغ ابتدي اكون بوب كورن تاني. 1 2 3 4 5. نسحب الحلقة. المرة دي انا مش محتاجة اعد لاني قبلها سلاسل، اول عمود واضح عندي، وبقفل بسلسلة بالشكل ده. كده بتكون الزاوية عندي. لما باجي اشبك يا بنات الزوايا في الوحدات التانية، بصوا يعني الوحدة دي اهي، لما هاجي اشبكها في الوحدة هنا هتبصوا تلاقوا هنا ايه، بصوا بيكون انا الوحدة دي بتشبك في الوحدة دي، هتكون لي هنا مع الوحدة التانية الوحدة التالتة والوحدة الرابعة بتكون لي وردة في المنتصف في غرز البوب كورن. كل مربع بيكون فيه 2 2 2 2 2، يعني المربعين الكمان اللي المفروض يكون على الجانب اليمين هنا وهنا بيكونوا لي بقى دائرة في المنتصف هنا، بتكون وردة شكلها حلو جدا وجميل. طبعا احنا بتكون الوردة مش واضحة في البداية ازاي بتتعمل، لكن بتبان معانا طبعا بعد التشبيك، بتكون حلوة جدا. وابتدي بعد كده اشتغل على كل عمود عمود يقابلني، وما ننساش ان العمود الاول حرف الفي لي اهو تحت غرز البوب كورن، عشان ما تنسيش العدد وما تغيريش العدد بتاع المربع. ابتدي اشتغل بقى بنفس الطريقه عمود على كل عمود، وداخل الزاويه بشتغل بوب كورن 3 سلاسل بوب كورن لغايه ما اوصل للنهايه. هكمل وارجع لكم نشوف طريقه التشبيك مع بعض. في نهاية الوحدة زي ما احنا شايفين، بعد كده ببتدي اشبك الوحدات زي ما احنا شايفينها. بصوا لما حطيت المربعين مع بعض اتكون عندي هنا نص الوردة، 1 2 3 4. في المربع هنا هيكون فيه 2، والمربع ده كمان هيكون فيه 2 بوب كورن. بيتكون لي دائرة في المنتصف هنا بشكل الوردة، نفس شكل الوردة دي، بس هنا بتكون 12 ورقة، هنا بتكون 8 ورقات، لان هي بتكون على حسب اضلاع المربع اللي معايا. ببتدي اشبك بغرزة المنزلقة. لما بشبك بغرزة المنزلقة بجيب الشغل على ظهره، يعني وش الشغل الاتنين بيكونوا للداخل زي ما احنا شايفين. هبتدي منين يا بنات؟ من عند الحرف اللي هو بيكون عند الزاوية. اول سلسلة قبل البوب كورن او عند البوب كورن نفسها هبتدي ادخل، دي اول غرزة بوب كورن هنا اهي، او بدخل من الزاوية نفسها من تحت، اسحب الخيط بتاعي من الحلقة دي، من الحلقة اللي عندي على الابرة، هرتفع سلسلة وابتدي اشتغل بغرزة المنزلقة. عندي هنا دي غرزة البوب كورن اهي، باخد منها حلقة امامية لقدام وشي، بروح لغرزة البوب كورن التانية، باخد الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين والحلقة اللي عندي على الابرة. هبتدي الاقي بقى الغرز الطبيعية، باخد حلقة امامية مع حلقة خلفية من المربع اللي في الخلف، واسحب الخيط واخرج من هنا ومن هنا بمنزلقة. يعني ايه حلقة امامية وحلقة خلفية يا بنات؟ بصوا انا لما بدخل تحت حرف الفي للغرزة بيكون عندي الحلقة دي والحلقة دي اللي بتكون امام وشي، يعني الامامية، الخلفية اللي بتكون بعيدة عن وشي، وهكذا. بالنسبة لهنا ده امامي وده خلفي، بدخل في الحلقة الامامية قدامي، والمربع اللي في الخلف في الخلفية، اسحب الخيط واخرج منهم ومن الحلقة اللي على الابرة لغاية ما بخلص وبوصل لغرزة البوب كورن التانية اللي هي طبعا بداية الزاوية اللي عندي. زي ما قلت لكم في البداية بيكون القاعدة بتاعة المفرش موحدة، انا بحب بس اشكل معاكم في الالوان، لكن البطانية بتكون قاعدة المفرش كله اخر 3 سطور بيكونوا بلون واحد كله. الاختلاف عندي بيكون بس في ايه؟ الوان الزهرات.
كده بكون وصلت لغرزة البوب كورن نفسها. بدخل بردك باخد منها حلقة مع غرزة البوب كورن التانية بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بصوا يا بنات، طبعا هنا بيتكون عندي، بصوا السلاسل، بقية السلاسل يعني انا بشبك في بداية السلاسل بس، وهنا بردك لما هاجي اشبك هشبك في بداية السلاسل من هنا مع غرزة البوب كورن مع الوحدة اللي هنا، وفي الوحدة دي بشبك بردك في بداية السلاسل اللي على اليسار مع الوحدة التانية. في النهاية هيتكون عندي هنا في النص دائرة مكونة من السلاسل اللي بتكون ايه فايضة مني زي ما احنا شايفين. اما الغرز اللي هي طبعا وردات البوب كورن زي ما احنا شايفين اجتمعت معانا اهي 2 و2، وهيكون هنا 2 و2، يعني هيكون لي وردة في المنتصف هنا دائرية مكونة من 8 بتلات. اما طبعا شكل التشبيك بتاعي بيكون زي ما احنا شايفينه قد ايه نضيف وحلو، بالرغم ان المربعين كل واحد بلون، بس طبعا احنا واخدين بالنا من شكل التشبيك بيكون جاي معانا حلو ازاي قد ايه. كل اللي بيكون ظاهر عندي هي الحلقه الاماميه اللي انا كنت سايباها هنا، والحلقه الخلفيه اللي انا كنت سايباها هنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. دي كانت فكره الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل الله ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. بالنسبه يا بنات طبعا للطلبات، انا التعليقات مش كلها بتوصل لي، يعني في ناس كتير احيانا بلاقيها بتشتكي بتقول ان هي بتطلب مني حاجات. يا بنات مش كل التعليقات بيجيلي عنها اشعار. اشتركوا في الجروب الخاص بالقناه، كل الاشعارات اللي على الجروب بتجيلي، يعني لو اي طلبات انتوا حابينها ان انا اطبقها معاكم على راسي ومن عينيا. طبعا انتوا عارفين ان كل طلباتكم بتكون حلوه على قلبي جدا، وبحب ان انا اطبقها معاكم. اتمنى طبعا ان كلكم تكونوا مشتركين معايا في جروب القناه، وبإذن الله هجاوب على كل الأسئلة بتاعتكم بدون طبعا أي تأخير على أي حد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.